هنتكلم عن موضوع شديد الاهميه. هنتكلم عن التهاب الجيوب الانفيه. ده انا بديلكم العنوان اهو، بس كلمني بقى. دايما المرضى بتوع التهاب الجيوب الانفيه دول ناس طيبين جدا على فكره. في مشاهير، في يعني انا اعرف مثلا او بلاحظ ان في 2 ممثلين عندهم التهاب مزمن في الجيوب الانفيه، في 2 مشهورين جدا اعتقد، من غير ما يعني ما فيهاش احراج يعني لحد، هو حتى معلن يعني. العبقري خالد الصاوي والعبقري البيومي فؤاد. الاثنين دول انا حاسس، خالد الصاوي انا متاكد انه عنده التهاب في الجيوب الانفيه، بس لما سمعت مره تصريح للفنان العبقري خالد الصاوي قال انه ده شيء صعب جدا ان انت تشتغل ممثل وعندك هذه الحاله. ده لو انه التهاب الجيوب الانفيه له علاقه وثيقه جدا بالاكتئاب، له علاقه وثيقه جدا بالتغيب عن الشغل، انه الواحد ما يروحش شغله، مش قادر يروح، مش قادر يتواصل. لو انه له علاقه وثيقه جدا بالعصبيه، بالنرفزه. الموضوع كبير يا جماعه جدا جدا، ولازم ندرسه ونفهمه النهارده، واعتقد انها جزئيه مثيره للغايه وما اتكلمناش عنها فيها قبل كده. لاول مره في التاريخ الطبي الاعلامي، يعني انا 18 سنه 11 سنه عمل في البرامج الطبيه، ما فيش مره اتكلمنا فيها عن التهابات الجيوب الانفيه. النهارده هنفهمها بالتفصيل، ويكون عندنا كمان اعتقد ان انا كان بيجي لي من وقت للتاني بس مش عارف، هسال وافهم. ضيفي العزيز قيمه علميه كبيره واسم كبير ما شاء الله في هذا المجال، والحقيقه اعتقد ان احنا هنسمع كلام علمي على ارقى مستوى، متاكد من كده، ونفهم منه ايه بقى الحكايه بتاعت الجيوب الانفيه. طبعا ضيفي العزيز الدكتور هشام عبد القادر منصور، استاذنا. اهلا بيك يا دكتور هشام. اهلا بيك يا دكتور ايمن. منور الناس الحلوه. نورك. اهلا بيك. انا خايف لا اكون عندي، بس هسالك كده ان شاء الله بتشرف عليك. لا، ايه الجيوب الانفيه الحته الغامضه دي؟ الجيوب الانفيه هي عباره عن تجاويف هوائيه موجوده في عظام الراس. يعني في عندنا جيوب انفيه هنا في الجبهه، في عند الخد هنا، وفي ما بين العينين اللي هي الغرباليه، في خلف العين اللي هي الوتديه. دي عباره عن تجاويف هوائيه متصله بتجويف الانف عن طريق فتحات صغيره بتصرف المخاط اللي بيتكون طبيعي جوه الجيوب الانفيه عن طريق الفتحات دي الى التجويف الانف. عشان كده اي مشكله بتحصل في الانف ممكن تنعكس على الجيوب الانفيه. الغشاء المخاطي بتاع الجيوب الانفيه بيفرز طبقه رقيقه جدا من المخاط، سبحان الله بتمشي في اتجاه مخصوص اللي هو فتحه الجيب الانفي الفسيولوجيه الموجوده طبيعي، وتبتدي تتصرف على الانف. اي مشكله في الفتحه دي تبتدي تعمل مشاكل في الجيوب الانفيه. الله، ده تعريف الجيوب الانفيه. تمام. ايه اللي يخليها تلتهب؟ اللي يخليها تلتهب اي مشكله في التصريف بتاع الجيوب الانفيه. المشكله دي هتكون بطبيعه الحال في تجويف الانف. الانف الجدار اللاترال او اللي هو الجانبي للانف فيه 3 ارفف اسمهم تربنتس بالانجلش او كوراينات بالعربي، بيقولوا عليهم رفوف بالظبط. مشهور ان هم يتسموا غضاريف، بس هم مش غضاريف، هم في الواقع جزء عظمي وفوقيه الغشاء المخاطي وبينهم نسيج نقول عليه مليان اوعيه دمويه. ده لما بيحتقن الغضاريف دي او القرينات دي بتتنفخ فتعمل انسداد في مجرى التنفس. ما بين القرينات دي او الارفف دي بيبقى الفتحات بتاعت الجيوب الانفيه بتصب هنا. لو في اي مشكله في الانف زي مثلا مشكله الحساسيه، دي ممكن تعمل تضخم في الغشاء المخاطي وتعمل ضيق في الفتحات بتاعت الجيوب الانفيه فتقلل تصريف الجيوب الانفيه. لو في اعوجاج في الحاجز الانفي برضو في المنطقه بتاعت فتحات الجيوب الانفيه برضو تعمل ضعف في تصريف الجيوب الانفيه وبالتالي التهاب في الجيوب الانفيه. الزكام المتكرر او الكومن كولد او الادوار البرد المتكرره برضو دي بتسبب التهاب في الجيوب الانفيه. هي بتبتدي فيروسيه، لكن لو بدات فتحات الجيوب الانفيه تتاثر وتتقفل والتصريف بتاع المخاط يتاثر، يبتدي يحصل ركود في المخاط في الجيب الانفي، يبتدي البكتيريا تغزو المنطقه وتعمل التهاب بكتيري في الجيوب الانفيه. اللي احنا شايفينه ده اعوجاج صحيح والصرف اقل فبالت بالظبط تبتدي تتاثر الجيوب الانفيه. كويس قوي. في بقى كل الكتب او كل الدراسات المكتوبه على التهاب الجيوب الانفيه تبقى اعراض غريبه. ايه الاعراض؟ اعراض كتيره قوي. احكي لي بقى الاعراض. هي اهم الاعراض انسداد الانف والافرازات المخاطيه او الصديديه اللي بتطلع من الانف، اللي بتطلع من الامام وكمان بتنزل من الانف على البلعوم، المريض يحس بيها ويبلعها او يتفها ويشوف، تبقى عاده لونها اصفر او اخضر لو هي التهاب بكتيري. كمان بيبقى فيه صداع
وبيبقى فيه الم في الوجه في المنطقه بتاعه الجيوب الانفيه اللي احنا شرحناها من شويه، عند الجبهه، عند الخد، ما بين العينين، حوالين العين بصفه عامه. علشان كده كتير قوي من المرضى يروح يكشف في الاول عند دكتور العيون فيقول له لا العين سليمه ما فيش حاجه، انت لازم تروح تكشف على الجيوب الانفيه، وكتير نلاقي فيه فعلا مشكله في الجيوب الانفيه. بالاضافه لانسداد الانف والافرازات والصداع والام الوجه، ممكن المخاط اللي نازل على الحلق يعمل التهابات في الحلق، وممكن هو نازل كمان ياثر على قناه ستاكيس فيعمل التهابات في الاذن. فدي بصفه عامه الاعراض المشهوره. طبعا في الالتهاب الحاد بيبقى كمان في مع الصداع بيبقى فيه سخونيه وتكسير في الجسم، اعراض الالتهاب الحاد بصفه عامه. العيان بيحس بالتهاب؟ هو لو بيتغيب عن الشغل كتير طبعا او الحكايه دي بتخليه مضطر يقعد في البيت كتير، اكيد ده ممكن يؤدي لاكتئاب. عايز اروح برضو للانواع، هل في انواع؟ يعني هل القصه تنقسم حسب الاسباب الى انواع ولا انواع مختلفه؟ هو احنا لو قلنا من ناحيه لو قسمناها الاول التهاب حاد والتهاب مزمن، ده يعتمد على مده المرض. فالالتهاب الحاد هو التهاب اقل من شهر ده يبقى اسمه التهاب حاد، اكتر من 3 شهور يبقى التهاب مزمن. من شهر ل3 شهور كان زمان بيتقال عليه سب اكيوت او اللي هو تحت الحاد، لكن دلوقتي هو خلاص بيندرج تحت التهاب حاد. احنا ممكن نقسمها ببساطه اقل من 3 شهور التهاب حاد، اكتر من 3 شهور التهاب مزمن. ده فيما يتعلق بالمده. فيما يتعلق بالمسبب، الاورجانيزم المسبب او الميكروب اللي هيسبب، لو كان هو فيرال عادة اي كومن كولد او اي التهاب في الانف عادي جدا فيروسي لازم ياثر على الجيوب الانفيه. علشان كده حتى التسميه بتاعت التهاب الجيوب الانفيه اسمها دلوقتي التهاب الانف والجيوب الانفيه راينوساينوسايتس، لان هو نفس الغشاء المخاطي اللي بيأثر في ده بيأثر في ده بالضروره. لو حصل التهاب بكتيري في الجيوب الانفيه بيتقسم الى التهاب حاد والتهاب مزمن. زي ما قلنا الالتهاب المزمن ينقسم الى التهاب مزمن مع وجود لحميات والتهاب مزمن بدون وجود لحميات. كذلك في ممكن ميكروب تاني يؤدي الى التهاب في الجيوب الانفيه اللي هي الفطريات. والتهاب الفطريات في الجيوب الانفيه لازم نقسمه الى مجموعتين مهمين قوي لازم نفرق بينهم. اللي بيجي في واحد مناعته طبيعيه غير اللي بيجي في واحد مناعته ضعيفه، زي اللي عنده سكر مش متظبط او بياخد ادويه اللي بتاثر على المناعه، زي اللي عاملين نقل اعضاء او غيره او غيره. دول بيبقى التهاب الفطريات فيهم ممكن يعمل مضاعفات فعليه. لكن التهاب الفطريات اللي بيجي في مريض مناعته طبيعيه ممكن بيعمل نوع من التحسس ضد نوع من الفطريات ويؤدي الى التهاب في الجيوب الانفيه مع تكون لحميات تمنع تجويف الانف والجيوب الانفيه. مين من الفئات الاكثر تعرض للاصابه بالجيوب الانفيه؟ خصوصا ان انا ملاحظ انه كتير من الفنانين عندهم اصابات بالجيوب الانفيه. عايز اربط برضو الفن بالقصه ليه، يعني مش بس في مصر على فكره، يعني في ناس في العالم عندهم اصابات، يعني الباتشينو عنده جيوب انفيه باستمرار، روبرت دينيرو عنده جيوب انفيه. يعني ليه ولا ده صدفه يعني؟ لا ممكن نربطه لو في احنا قلنا الحساسيه من اهم مسببات التهابات الجيوب الانفيه المتكرره، فاذا كان مثلا التدخين عليه عامل، التلوث، التراب عليه عامل، تغيير الجو المفاجئ من حر البارد برضو عليه عامل. ممكن الحاجات دي كلها تكون اسباب لتكرار التهاب الجيوب الانفيه. لكن مين الفئات الاكثر عرضه؟ المدرسين مثلا؟ نقاشين؟ اي حد معرض للتلوث او معرض للتراب او معرض، طبعا لو قلنا المدرسين بقى لو كانت طباشير زي لو كان متعرض لحاجه زي كده برضه ده طبعا ممكن يكون من الاسباب. الاطفال الصغيرين لما يجي لهم التهاب في الجيوب الانفيه اول حاجه نفكر فيها اللحميه خلف الانف، لان دي بتمنع تصريف المخاط من الانف والجيوب الانفيه ويؤدي الى ركود في الجيوب الانفيه. فعشان كده اهم سبب لالتهاب الجيوب الانفيه في الاطفال هو وجود لحميه خلف الانف في البلعوم الانفي. وزي ما قلنا الناس اللي مناعتهم ضعيفه برضو ده اللي هو من ضمن الحاجات اللي بتخلي الالتهاب يجي ولا قدر الله يعمل مضاعفات. اوكي. وطبعا زي ما انا قلت مثلا الممثلين عشان شايفينهم كتير دول بيتغير الجو بتاعهم بين بارد وسخن كتير قوي. طبعا وارد. يعني هو ساعات بيمثل دور مثلا انه احنا في الشتاء وفي الحر، وساعات بيمثل العكس، يعني بيمثل في عز الساعه وهو لابس قميص. وارد جدا. فبيجي له التدخين ممكن ساعات بيمثل الدور كله وهو بيشرب سيجاره. تمام. طب هنروح للمضاعفات. واحد عنده جيوب انفيه، ايه المضاعفات اللي احنا نخاف عليه منها؟ اهم حاجه ان الجيوب الانفيه دي زي ما احنا شرحنا محيطه بالعين من كل ناحيه، وما بينها وبين المخ مجرد حته عظمه رقيقه، عظمه رقيقه. فلو حصل لا قدر الله مضاعفات اول حاجه هتحصل
تاثير على العين او تاثير لا قدر الله على المخ. من حسن الحظ مضاعفات الجيوب الانفيه يعني قليله، يعني او نقصد نقول رير او نادره الحدوث نقدر نقول. لكن لو حصلت طبعا بتبقى مشكله. لو حصل ان الصديد دخل على تجويف العين لازم نعالج بسرعه، ولازم ندخل على الجيب الانفي بالمنظار ونصرف الصديد اللي فيه، وندخل على العين ونصرف الصديد اللي فيها. طبعا بنسيب الجزء السليم من العين، بندخل على الصديد بس نصرفه. فمضاعفات الجيوب الانفيه اساسا مركزه، لا اما تحصل في العين لا اما تحصل في المخ لا قدر الله. لا قدر الله. طيب انت خوفتني قوي، بس هروح بقى لحاجه دلوقتي. هنعالج ازاي الجيوب الانفيه وازاي نقي نفسنا منها؟ وهل القطره اللي الناس بتستعملها عمال على بطال دي اللي فيها افيدرين ديت مستحبه ولا مش مستحبه؟ برضو انا عايز اعرف. سؤال مهم جدا. هو الوقايه ان احنا نقول نحاول نعمل وقايه من الاسباب اللي احنا حكينا عنها. حلو. التدخين، التراب، تلوث الجو، تغيير الجو المفاجئ. اما القطره اللي هي مزيل الاحتقان بصفه عامه دي بتضر الانف لانها بتؤدي في النهايه الى تضخم زياده قوي في الغشاء المخاطي بتاع الانف. هي في الاول بتفتح صحيح، في الاول بتخلي الغشاء المخاطي يكش وتدي مجال تنفس، لكن بيحصل حاجه اسمها ريباوند، يعني الغشاء المخاطي يتنفخ زياده عن الاول كمان. ومع الشهور مع الاسابيع والشهور والسنين الغشاء المخاطي يتضخم جدا وما عادش النقط دي تجيب نتيجه اصلا، وبيؤدي بينا الحال ان احنا لازم نعمل عمليه ونستأصل جزء من الغشاء المخاطي بالمنظار. عمليه بسيطه وسهله وكل حاجه، بس لو امكن ان احنا نتفاداها من الاول يبقى احسن. يعني لو واحد عنده حساسيه في الانف وده عامل له انسداد في الانف، انا ممكن ناخد علاج للحساسيه بدون مزيل الاحتقان ده. يعني ممكن بخاخات عباره عن سلاين محلول ملح للغسيل، وممكن بخاخات فيها كورتيزون. وعايز اطمن الناس ان الكورتيزون الموضعي في الانف ملوش اي اثار جانبيه، مش زي الكورتيزون بالحقن او عن طريق الاقراص. يبقى احنا فهمنا الحته دي مهمه قوي. ده العلاج ولا في ممكن علاج اكبر من كده؟ ده بالنسبه للوقايه. لو قلنا ان العلاج بقى لو حصل التهاب فعلا، التهاب بكتيري في الجيوب الانفيه، يبقى انا هنا بعمل اول حاجه لازم يكون مضاد حيوي بيشتغل على البكتيريا اللي انا متوقع انها تكون موجوده في الجيوب الانفيه. بدي مزيل احتقان. هنا لو اديت مزيل احتقان لمده اسبوع مش هيحصل حاجه، بس انا بفتح فتحات الجيوب الانفيه بحاول اصرفها. بدي اللي هو الغسول، بخاخات غسول للانف، برضو الكورتيزون الموضعي ليه دور هنا. وطبعا المسكنات ومخفضات الحراره في الالتهاب الحاد. معظم الاحوال بيبقى العلاج هو علاج طبي في الالتهاب الحاد. لو قلب بقى على التهاب مزمن ومفيش تحسن بالادويه دي، بنضطر هنا نعمل عمليه. العمليه بتكون عن طريق المنظار، وبتبقى المريض بيقدر يروح في نفس اليوم. عمليه بسيطه، بقت بسيطه بالمنظار. والتقنيه الجديده في او يعني التقنيه اللي بقت في التخدير، اللي هو زملائنا طبعا في التخدير هم بيساعدونا جدا في النقطه دي، هو ازاي بينزلوا لنا الضغط لدرجه تخلينا نقدر نشتغل بدون ما يبقى فيه دم كتير في مجال الرؤيه بتاعها. عظيم جدا، لان المنطقه دي زي ما انت قلت حضرتك انه فيها كميه دم. صحيح. وشفنا العمليه سهله خالص بالمنظار. بالظبط كده. طيب عايز اروح بقى لمحطه تانية مخيفه جدا ومرتبطه والله بالموضوع. الشخير. برضه لاول مره النهارده نتكلم عن الشخير. الشخير لو واحد بيشخر بالليل ده كارثه بالنسبه له. هنفهم ليه. الكارثه الثانيه كمان بالنسبه لمراته. ولو واحده بتشخر دي نسيبه سودة، يعني دي نسيبه سودة، يعني كارثه. يعني مهما كانت بنت جميله اموره، يعني بنت يعني، وبعدين انت حبيتها واتجوزتها، ما انت مش هتعتقدش في يوم الفرح هتلاقي نفسك نايم بحد بيشخر. هذا السود كارثه، خصوصا لو الشقه هي اوضه واوضتين وصاله وحاطط انت في الاوضه الثانيه اي حاجه. فكلمني عن الشخير. ايه الشخير؟ هو الشخير هو صوت بيصدر من الجهاز التنفسي اثناء النوم. هو يعني ان في انسداد في مجرى التنفس. الانسداد ده ممكن يكون جزئي، ممكن يكون يحصل بقى في وقت من الاوقات بالليل الانسداد ده يوصل لدرجه انسداد كلي، اللي هو انقطاع التنفس اثناء النوم. فاحنا نقدر نقول ان هي متلازمه على بعضها، تتراوح ما بين شخير بسيط وما بين انسداد تنفس اثناء النوم، اللي هو برضو نقسمه الى بسيط ومتوسط وشديد حسب المرات اللي بيحصل فيها انقطاع التنفس اثناء النوم. اسباب الشخير هي اي حاجه تعمل انسداد في مجرى التنفس من اول الانف لغايه البلعوم لغايه فوق الحنجره.
يعني انسداد الانف زي ما احنا كنا بنتكلم، لو في لحميات ماليه الانف، طبعا اشهر حاجه الناس كلها تقول بيشخر يبقى عنده لحميه، بس مش هو ده السبب الوحيد. ممكن يكون الحاجز الانفي معوج قوي وسادة الانف، ممكن في تضخم في القرينات بتاعه الانف نتيجه حساسيه، ويبقى علاج الشخير هنا مجرد بخاخات تخلي الغشاء المخاطي ده ينكمش ويبقى في مجال للتنفس كويس، وشفت حالات كده. او يكون في لحميه، طبعا في الاطفال السبب الاساسي اللحميه خلف الانف في البلعوم او تضخم في اللوزتين، ده في الاطفال. اما في الكبار فاحنا بنقول اي انسداد في مجرى التنفس، وقلنا الاسباب اللي في الانف، الاسباب اللي في البلعوم ترهل في سقف الحلق او تضخم في اللهاء اللي هي بتبقى مدلدله من سقف الحلق، او تضخم اللوزتين، او مؤخر اللسان الجزء الخلفي من اللسان لو في تضخم برضه بيسد التنفس. اي سبب من دول ممكن بيعمل الشخير وانسداد التنفس اثناء النوم، وبنقول ان الاسباب واحده. طب هل تختلف الاسباب حسب المرحله العمريه؟ يعني واحد يشخر من وهو صغير لسبب، ثم وهو في شاب سبب، ويكبر سبب ثالث، يبقى خد كل الانواع؟ هو في الاطفال السبب الاساسي هو اللحميه واللوز. كل ما يبقى واحد محظوظ بقى اللي يعني كل شويه يجي له حاجه ده. بالظبط. لو جه بقى بعد شويه جاله حساسيه في يعني شال اللوز واللحميه، بعد كده جاله حساسيه في الانف، جاله لحميه في الجيوب الانفيه، محظوظ قوي بقى. طبعا كل ما بيتقدم العمر كل ما الانسان فرصته انه يشخر اكتر، دي الدراسات بتقول كده. كمان الرجاله نسبه الشخير فيهم اكتر من الستات. ده انا مش متخيل بصراحه. الراجل اتخيل من حسن الحظ. الست لا، يعني ست رقيقه، يعني ست يعني رقيقه، ده كائن رقيق. لكن وبعدين في اصوات للشخير، يعني مثلا هل تختلف صوت الشخير حسب السبب نفسه؟ ما فيش حاجه دقيقه للدرجه دي، لكن هو الشخير احنا عشان نعرف هو سببه ايه لازم نعمل فحوصات. من الحاجه المهمه قوي برضو زياده الوزن، من اهم اسباب الشخير وانسداد التنفس اثناء النوم زياده الوزن. السليب ابنيا دي اتكلمنا عنها. بالظبط، اتكلمنا عنها في البارياتري، اتكلمنا عنها في جراحات السمنه الحقيقه. تمام. اشرحها للناس، ايه سليب ابنيا؟ احنا قلنا ان الشخير معناه انسداد في مجرى التنفس. لو الانسداد ده كان شديد لدرجه انه النفس ينقطع تماما اثناء النوم، هو ده اللي اسمه obstructive sleep apnea. كلمه سليب ابنيا اللي هي انقطاع التنفس اثناء النوم ممكن يكون سببه انسداد في مجرى التنفس، ممكن يكون حاجه سنترال نتيجه مشكله في السنترز، الهاير سنترز في الريسبيراتوري سنتر او المسؤول عن التنفس. لكن احنا بنتكلم عنه دلوقتي هو الاوبستراكتيف سليب ابنيا. الانسداد في مجرى التنفس. اذا كان الانسداد ده يوصل لدرجه انسداد كامل او تام، وده ممكن الزوجه تلاحظه لو جوزها بيشخر، تقول ان هو بيشخر وبعدين بيجي وقت نفسه يقف خالص، حتى انا بتخض عليه، ممكن يقف يعني نص دقيقه مثلا، بخاف عليه. في الحاله دي يبقى احنا لازم نعمل فحوص او انفستيجيشنز. المريض اللي احنا شاكين ان عنده انسداد تنفس اثناء النوم، اول حاجه احنا لازم نشخص حاجتين: الانسداد فين، على اي مستوى، هل هو في الانف، هل هو في البلعوم، هل هو في اللسان، وده عن طريق المنظار او عن طريق الاشعه مقطعيه او رنين مغناطيسي. في حاجه كمان ممكن نعملها، ان احنا نعمل منظار، بندي مخدر خفيف ونعمل منظار، لان احنا كده بنخليه كانه نايم، ونشوف اثناء ارتخاء العضلات اي جزء من الجهاز التنفسي هو اللي بيحصل فيه انسداد في مجرى التنفس. الحاجه الثانيه والمهمه جدا ان احنا عايزين نعرف المريض ده وصل لاي مرحله في المرض، فبنعمل حاجه اسمها بوليسومنوجرافي او سليب لابوراتوري او اختبار النوم. المريض ده بيدخل المستشفى، يبات في غرفه مجهزه، يبات 7 ساعات، متصل بعده اجهزه: رسم قلب، رسم مخ، رسم عضلات، سنسور يشوف الهواء داخل او خارج ولا لا، بالس اوكسيمتر نشوف نسبه الاكسجين. الاجهزه دي كلها بتقول لي ايه اللي بيحصل اثناء النوم. هل بيحصل انقطاع للتنفس؟ الانقطاع ده بيقعد كام ثانيه وكم مره بيحصل في الساعه، علشان ده اندكس بنحسبه. وهل بيبقى مصحوب بنقص في الاكسجين ولا لا؟ هل بيبقى مصحوب باضطراب في ضربات القلب ولا لا؟ ولو نقص اكسجين قد ايه؟ وبالتالي نقدر نشخص المريض ده عنده فعلا انسداد في مجرى التنفس، يعني obstructive sleep apnea، يعني اللي هو المتلازمه بتاعه انسداد التنفس اثناء النوم. واذا كانت موجوده هل هي بسيطه ولا متوسطه ولا شديده؟ اوكي، اسالك سؤال كلاسيكي جدا بس مهم جدا. ناس كتير بتشخر بقى لها فترات طويله مش مدركه ان الشخير ليه مضاعفات، يعني هو ساكت على نفسه. المضاعفات بتاعت الشخير خطيره،
طبعا غير المشاكل الاجتماعيه اللي احنا لسه قايلين عليها، وان الراجل هيطرد وينام على الكنبه بره والكلام. انما احنا لو قلنا بقى ان الشخير وصل لدرجه انسداد التنفس يحطها يا ابني في اول السطر طبعا يقعد الرجل وينام على الكنبايه بره في الغلبان في السقعه بالظبط، وربما يتغطى بطاريه رقيقه في السقعه بالظبط، ويزيد عنده الشخير برضه ما هيجيله التهاب في الجيوب الانفيه في السقعه. انما لو وصلنا بقى لمرحله انسداد التنفس اثناء النوم، خصوصا لو وصلنا لدرجه شديده منه، المريض بيجي يدخل السرير ما بيدخلش في النوم العميق اللي هو يقدر يقوم منه ويقول انا خدت كفايتي في النوم. كل ما بيجي يدخل في النوم العميق اللي بيحصل ان الجهاز التنفسي بيحصل فيه كولابس، يعني بيتقفل، فبيحصل الاكسجين يبتدي يقل، فالاكسجين يبتدي يقل يبعت اشارات للمخ لا ده كده الشخص هيحصل له حاجه، فيبتدي لا اما يصحى فعلا يفوق يعني مخدود، لا اما يدخل في درجه اقل من النوم او لايتر سليب، اللي هو في الاخر ما بيقدرش ياخد كفايته في النوم، ما بيدخلش في النوم العميق اللي بيخليه ياخد كفايته في اخر ال7 ساعات او ال8 ساعات اللي بينام، فبيصحى الصبح مصدع مرهق تعبان. المشكله كمان ان هو اثناء النهار طول الوقت نعسان، ممكن هو قاعد في اجتماع مثلا يقوم نايم، ممكن هو سايق وهو سايق، ودي المصيبه الاكبر. ممكن طبعا يحصل حوادث سير بسبب موضوع ان واحد عنده اختناق اثناء النوم واصل لدرجه ان الاكسجين بيقل جدا، واصل لدرجه ان هو طول النهار مش مركز، ممكن يقع وهو سايق العربيه يقع نايم. طبعا بيحصل حوادث بسبب ما احنا شفنا حوادث من النقل وبتاع وهو نايم مدخل في عربيه. بالظبط. ازاي نعالج الشخير؟ علاج الشخير موجه لاسبابه، اذا كان حاجه بسيطه في الانف، اذا كان زي ما قلنا حتى لو حساسيه في الانف وعالجناها بطريقه طبيه يعني ادويه وبخاخات ده ممكن. لو في لحميه في الانف طبعا مضطر ان انا اشيلها بعمليه بالمنظار. لو كان الانسداد على مستوى سقف الحلق هنا بنعمل، لو في ترهل في سقف الحلق او تضخم في اللهاه بنعمل عمليه لشد سقف الحلق سواء بالليزر او بدون ليزر، في الحالتين نتائج تقريبا متشابهه. لو المشكله بتبقى في اخر اللسان ده برضو بيتشال جزء من اخر اللسان بالليزر. المهم ان احنا نخلي مجرى التنفس ما فيهوش انسداد، وبالتالي الشخير بيخف وانسداد التنفس اثناء النوم بيختفي. تمام. العمليات سهله مش صعبه؟ العمليات تكنيكالي سهله، بس التخدير هو محتاج طبعا عنايه خاصه. المريض ده بيبقى عنده مشاكل في نسبه الاكسجين، بيبقى عنده مشاكل في الضغط، بيبقى عنده مشاكل اضطراب في ضربات القلب، فعشان كده التخدير بتاعه هو اللي محتاج دقه ومهاره. العمليات التكنيكال عاديه معتاده يعني من ناحيه التقنيه معتاده. بالظبط. لو طلبت منك ان انت ترسل يعني رساله بس لكل مرضاك تنبههم ياخدوا بالهم من ايه؟ مرضى الجيوب رساله ومرضى الشخير رساله. مرضى الجيوب الانفيه ينتبهوا ان هم يبعدوا عن التراب، يبعدوا عن تغير الجو المفاجئ، اكيد يبعدوا عن التدخين هم واصحابهم، ما يقعدوش مع حد مدخن. قاعده في الكافيهات ده دي الجيوب الانفيه دي مصيبه. هو الباسيف سموكينج زيه بالظبط ويمكن اكتر كمان. بالنسبه لاي واحد بيشخر ما يسكتش على نفسه، لازم يشوف سبب الشخير ايه، وهو وصل لاي مرحله اذا كان هو شخير بسيط ولا انسداد في مجرى التنفس يستدعي مننا تدخل سواء طبي او جراحي. ولو انت عايش لوحدك وعايز تعرف بتشغل مسجل بيسجل، اقول له روح بات عند صاحبك وقول لي لا يسجل يشغل تسجيل جنبه ويصحى من النوم يسمع. كان استاذ هاني عملها مره في فيلم لطيف جدا، سجل لنفسه وفوجئ ان هو بيشخر، او حد بقى يسجل لك ودي بقى تبقى مشكله ثانيه. لا حد يسجل لك، حد يسجل لك ده هيفضحك مره برضه في فيلم كده يعني. انت نورتنا وشرفتنا وسعدت جدا بتلبيتك للدعوه، ويعني كنا حريصين جدا ان يكون معنا فرد مهم من افراد عائله الانف والاذن لكي يحدثنا في مواضيع خاصه جدا ببرانش طبي للاسف محدش يعني بياخد باله من اجزاء، ورغم اهميتكم الشديده بس انتوا منكم زي ما بيقولوا زي يعني قليلين في التواجد، عددكم مش كبير يعني زي ما بيقولوا زي الذهب قليل صعب احنا موجودين طبعا. لا ده نورتنا وسعداء بهذه الزياره الرائعه. ضيفي العزيز الاستاذ الدكتور هشام عبد القادر منصور استاذ الغدة الانف والاذن والحنجره، يعني ابدع في
شرح علمي بسيط لموضوعات في منتهى الاهميه. والله الشخير طلع كارثه، الشخير طلع كارثه يا جماعه. ارجو كل ست تاخد بالها من جوزها وكل راجل ياخد باله من مراته في الموضوع ده. الجيوب الانفيه دي مشكله جامده جدا جدا، ولا الواحد ياخد باله من مناخيره، ربنا يستر بس ما يجيناش جيوب انفيه السنه دي.